يلا نعيش في عيون الله ونقول للشمس تعالي تعال حلوة تعال. السلام عليكم متابعين العزاز، كي دايرين؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو ديال اليوم كما شفتوا كاملين، يسرى خرجت بال live قالت بان السيد اليوم جاب عائلته وجاو كبروا بها وجاو عند الجدة ديالهم. كما شفتوا في انستغرام حطيت واحد المقطع انا غادي نحط لكم. حنا غادي نبقى كنقول لك حنا اصلا باغيينك ديري الشان لراسك، حنا باغيينك ديري الشان لراسك، الشان والمرشان، بان داك السيد يجي يديك معززه مكرمة وتمشي لدارك محنيه انت بحال لياتك وتنتي بالقيمة وتنتي بالشان، ماشي جبرك في الزنقة. واش فهمتي؟ حنا هادشي هذا اللي كنا كنلاحظوا عليه، هذاك السيد يخرج مزيان ما يخرجش مزيان، يخرج بحال بواك ولا بحال هاد، حنا ماشي شغلنا. المهم انت بغيت تاخذي هاد التجربة خذيها، جربي، ما تخسر حتى شي حاجة، جربي انت تشوفي شنو كاين. واخا حنا واخا غادي نقول لك شنو كاينه، السيدة راه معميه، راه كتبغيه، قال لكم من حب ما قتل، خليوها تمشي وخليوها تعيش مع الراجل وخليوها، المهم ديري قيمة لراسك، ديري الشان لراسك. يا اليوم مزيان، الف مبروك، نقول لك مبروك. بغيو تجمع مع هاد السيد يعني كنتي كتبغيه مادام كتبغيه. حنا شفناك البارح كنتي مدابزه معاه حتى 7 الصباح وانت فايقه، حتى 6 الصباح وانت فايقه. علاش؟ الحب. واخا لا، حنا نقولوا معاك حتى حنا بغينا لك غير الخير. شوفوا هذا المقطع اللي حطت قبيل في انستغرام. هذا هو المقطع اللي تحط في انستغرام ديالها. مزيان، البنت فرحانة، خارجه فرحانة، كتقول انا وهذا يعني فرحه باينة من عينها راها فرحانة. مزيان، حتى حنا مزيان معاك، حتى حنا بغيناك تفرحي، حتى حنا لا بغيناك نفرحي. ولكن شي عاقصات السيدة يلا خرجت، يلا حتحط الفيديو ديالها، قبل ما تحط الفيديو خرجت واحد العاقصه، واحد المحرومات. انا نتوما كتجوني بحال المحرومات، دايرين عقلكم مع العيل، مع البنت قد بنتكم، يكون ولدتو قدها. علاش هاد الحسد كامل؟ علاش هاد الكراهية؟ علاش؟ علاش؟ شوفوا مزيان شنو حطت الهشاويه، لان هي اش كتقول؟ انا زهير، انا اللي في يدي وانا اللي كنجيب الحصري ومن عند زهير. انا قلت لكم ملي هودت هي المغرب، ملي هودت المغرب تلاقات مع الحريميه الام ديالها، تما ضربوا الضربة ديالهم، تما تلاقاو مع زهير، تما تخلصوا، تما خلصوا، وتما طبقوا الشغل. شوفوا شنو حطت هاد المهمة. انا ما فهمتش، اقسم بالله. عندك هادي وعندك بانو حرامه وعندك والاخر وزيد وزيد، واش هادشي كامل حسيت فيكم على هاد البنيته؟ ولا انا باغا كنسميها بنت، يعني بنت ولا ما شغلها هذاك. المهم باقا العيلة 18 عام باقا صغيرة. علاش هاد الحسد كامل؟ شوفوا شنو حطت الهشاويه، سمعوا شنو حطت. انا صار ماشي سهلة، الناس راه باقا قبل ما تحط هي ال live حطاتو هي قبل منها. شو شنو حطت لها العاقصه؟ سمعوا: انت طالقه تسرح وانا راكي من بعيد. هاي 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 على المخابرات السرية والتعليم اللي ما كتشربش دواء كتشرب عدوى. هذيك راسها شوية ماشي normal في عقلها، راه قالتها فما قلت لكم انا حاق ما ديرش عليا. راكي من بعد نتحدك داك الشيء اللي طالقه القطيع ديريه live. المهم خذي راحتك هاد الليلة مع السلوقيه، سمعي، وغدا انا معاك بالمعطيات من الاول الى الاخر المقصودة للعاقه style التي خلقت لكي تكون عاقه. لكن ما كاين صراحة بيني وبينكم. طول لك زعما في ال live من الاول حتى الاخر تحطي اش غادي تحطي؟ واش شالفه الهرفه اش غادي تحطي؟ اللي حطيتي داكشي اللي تحط عليها راه حنا شناه منك انتي ومنك بانو حرامه ومنك سريويله وطاسيتكم كاملة، كلكم ما خليتو ما درتو فيها اكثر من داكشي. باقا شي حاجة عندكم مخبعه ولا زهير خشاكم كلشي في ال zéro؟ انا الشيء اللي كيبان لي كيدير فيه يمكن تقلب عليكم وانتم ما عجبكمش الحال، لان كل واحد ناض كيلغي بالغاه. علاش؟ على هادشي شوف غير ملي حطيت هاد ال post قبل ما تحط هي الفيديو، قبل ما تحط هي ال live، مشيت الانستغرام وشفت شنو حطت هي، شعلت فيكم العافية. وباقا الباترونه الكبيرة ديالهم عاد تخرج، باترونه مرات الحصري، اما شفنا لا حصري لا ولا. والروكان شدت عليكم البيبان، ولكن باقي كتسرب لكم السمساره، وهذا راه الخبر في راسكم باقي هذيك كتسرب لكم. ما حشمتيش الشارفه، ما حشمتيش، ها ما حشمتيش كتبقاي تقبحي مع الرجال، ما عندكش حتى الراجل اللي يجمعك. كيفاش زعما حنايا غاديين، انا غدا غادي نعاودو لك من الاول حتى لاخر القصلوبيه القاطع، حنا القاطعة. اش غادي نقول لك زعما، راه حنا كنعرفوا اش كتسوي. كل مرة في حال، مرة تقولي هضره، مرة تقلبي عليها. غدا غادي تنوض تنقدولا. علاش؟ لان العائلة فرحانة اليوم، خارجه فرحانة، السيدة قالت لكم غادا دير العرس، قالت لكم انا بغيتش نمشي لداري بلا ما ندير والو، وحنا متفقين معاها، ديريها اختي ديري وما لا عليا، ديري حتى العماريه وطلع كاع على امك وما دوزت على امك وعليك العقيصه اللي دايرين بيك. هادشي هذا طبعا مرزل المحارم. نهار الجسام تشدوا البراءة ان شاء الله غادي تشدوها، حيت حنا عارفين ما كاين لا زينة لا يحزنون. يا طلعي من تما من ديك الكوميساريه بالعماريه والزغاريت ودردك عليا ندردك عليك، والدقه المراكشيه حتى لدارك، باش تعلمي العاقصات اش كيسواو، باش تعلمي المخروضين اش كيديروا. يا بانو حرام طاح يدك في التراب. باقي 4 ايام، باقي 4 ايام جلسه المحل. شحال؟ لا باقي 3 ايام، هو 3 ايام، 3 ايام. راه كلشي قرب، حتى حاجة ما بقات بعيدة، حتى حاجة ما بقات بعيدة. داكشي اللي داز عليها هو اللي ردها مرا ونص. شتي اللي مدوز القرعة هو اللي غيحس بيها. ملي كدوزي الحياة ديالك صعيبة هي اللي كتخليك تكوني قوية وكتعطيك واحد الشخصية قوية. ويه ويه هي هي هذيك الطانو حرامه ملي كانت حاسقه. هذيك الطانو حرامه ملي كانت باقا مسكينه كتهجى، حتى هي كانت كثار من شكون، من بومصاص، حتى هي ما كانت كتعرف، كتقول الهضرة وكتعاودها، تقول الهضرة وتعاودها، كانوا باقيين عندي على السدادر. وما دابا راه دارات الدار على سميرة، على الفلوس اصلا سميرة مع السعادة، دارت دابا الدار ودارت الصوفا ودارت شحال هادي كانت مقرده، الشوامي كانت مقرده. دابا اجي كوعه عندي شي فيديوهات ديالها خانزين، تقولوا واش هي هادي ولا لا. دابا نحط لكم دابا شي نهار غادي ندير لكم شي فيديو خاص على الهيه، على الهيه يا الشوا. نعم سيدي، راه هذيك هي بانو حرام. الشوا كي كانت قبل ما دير الفليسات، قبل ما تطلع الادسنس على ظهر ابنة الشيفور، حيت هما اللي شهروها، راه كاين شهر قد ابنة الشيفور، حيت هي كانت مع حمزة mon bébé ما كانتش كتبان، يعني كانوا مجهدين عليها، هي ما كانتش كتبان، عيات ما تهرنط والو، دخلات مع اسماء بيوتي، قات مع اسماء بيوتي حقا، اسماء بيوتي حقا، كتصل بيا حقا، دارت فيها اسماء بيوتي، قالت لي كنعرفك اختي، كنعرفك غايتي، بغات تسقي فيا، انا ما كنعرفك شي. هي بقات ترنح وتضرب ترنح، وضربت في المغرب، ضربت في الدولة، ضربت في السلطة، داكشي عندنا، داكشي عندنا. اديا بغيت البطبوط احمد، كلشي كاين موثق، وغادي ندير لكم فيديو خاص عليها هي، وغادي نحط لكم الخنز ديالها. فهمتم؟ شكون اللي طلع على الشان؟ طلع على الشان بلاد الشيفور، من نهار اللي دخلت في قضية سميرة عاد بانت، عاد ولات كترقع بشوية بشوية، ولات كدور بحالتها، ولا داك الشعر كان عندها كيجيكس، ولات كدير له داك الترطيبه، ايوا عاد بانت، عاد بانت، عاد مزات السمساره، ودخلوا صحاب اللي في الخفاء، عاد بناو الناس كتشوف الفلوس صحيحه بلاد، حيت هاد الخنزه هادي هي اللي جابتنا زينة المحارم من الاخر، لان هذيك هي اللي خلات زينة المحارم تولي عادية في المغرب. شحال هادي كنا كنحشموا نقولوا زينة المحارم كاين ولا ما كايناش، كنحشموا، عيب عندنا زينة المحارم، او ما يمكنش كنحشموا نقولوها. رباعة الشيخات وما جاورهما خلاو هاد زينة المحارم في المغرب عادية، كتكتب عادية وكيقولوها الناس عادية. شي حاجة اللي كتزعزع عرش الرحمن خلاوها هاد المجرمين عادية، وباقي غادي يخرجوا فيها ما هي ولا المهم. لا ما نزيد نطول عليكم هاد الفيديو، هادشي هذا اللي كاين، وما تنساوش like و partage، والى فيديو اخر ان شاء الله.